اي نيوز. هنستناكم دايما تتابعونا في حلقاتنا، وتعالوا دلوقتي نبدا الحلقه ونشوف معانا ايه. ادم من نيكاراجوا، كاوبوي حقيقي. تعالوا نشوف قصته مع الحصان ونرجع تاني. Monto desde los 12 años. Inició cuando mi papá se compró su primer caballo. Yo me montaba con él y entonces yo lo veía montar y yo siempre quería hacer lo que él hacía. La primera vez fue cuando tenía 3 años. Tuve media hora y me sacaron porque estaba llorando. Tenía miedo, yo perdí el miedo porque alguien me ayudó jalando el caballo y entonces semana tras semana pues yo iba a ver los caballos. Me gustó cómo eran los caballos, pues, así de bonitos y grandes. Y saber de caballos, pues, como los pases a veces y los tipos de raza. Mi raza favorita es el español. Este es mi amigo troyano, tiene 8 años. Yo creo que su talento es bailar así en la hípica y pues para eso lo entrenan. Yo creo que se siente alegre y quiere enseñar lo que él sabe. Lo bañamos todos los días, le lavan las patas todos los días. Depende también del champú que le eché, porque pues a veces tiene tieso el pelo, duro, y es mejor que lo tenga así, suave. Le ponen medicinas a veces cuando están enfermos y entrenarlo todos los días. Una anécdota triste del caballo fue con el troyano, que se me enfermó de la pata y pues tuve semanas sin montar y pues me sentía triste porque el caballo le duele y entonces pues yo también quería montar y no se pudo desafortunadamente montar. Pues yo vengo aquí como que a reflexionarme, pues a desahogarme aquí montando 2 horas. A veces paso medio día aquí. Después me siento pues ya desahogado, pues, que ya no me siento con el mismo remordimiento. اي بلد في العالم لازم يكون ليها حدود. تعرف ايه عن الحدود المصريه؟ حدود مصر السودان وليبيا والبحر المتوسط والسعودية. حدود مصر البحر المتوسط شمال، جنوب السودان، البحر الأحمر غرب، ليبيا شرق. حدود مصر معرفش أي حاجة. من الشمال البحر المتوسط، ومن الجنوب السودان، ومن الغرب ليبيا، ومن الشرق البحر المتوسط والبحر الأحمر سوري والسعودية بقى الحاجات دي. الشمال في البحر المتوسط، والجنوب في السودان، والشرق في البحر الأحمر، والشمال شرق في سيناء واللي هي السعودية يعني وكده، والغرب ليبيا. اللي هو الحدود اللي هنا بتبقى من ناحية ليبيا، ومن تحت من ناحية السودان، ومن فوق آخرنا البحر المتوسط، والناحية التانية تقريبا حدودنا مع فلسطين والسعودية تقريبا. كل واحد مننا اكيد عنده قدوه في حياته. انت مين قدوتك في حياتك؟ بابايا مثلي الاعلى. بابايا بيعلمني حاجات كتير وبيفيدني في حاجات كتير طبعا، وهو بابايا شغال سواق قطر، فانا يعني نفسي اطلع زيه. بابايا نفسي اقلده، شخصيته، شغلانته. قدوتي في الحياة أبويا. قدوتي في الحياة لعيب كرة طايرة أحمد الحسيني. اتعلمت منه الإرادة، إن هو كان بادي من نادي مش مشهور ودلوقتي بقى في منتخب. قدوتي في الحياة والدي، اتعلمت منه يعني الطيبة والإخلاص لأصحابي، والمعاملة في المواقف الصعبة أو سهلة بالهدوء، وأتعامل معاه معاملة صح. مثل الأعلى جوز أختي، عشان هو مهندس بترول وأنا نفسي أطلع مهندس بترول. بحب نجيب محفوظ. مثلا ممكن أشوف شخص كويس وأخد منه، يعني مثلا كذا شخص واخد من كل واحد حاجة الحلوة. مصمم مصري اسمه محمد صلاح أخد 120,000 مشاركة على الفيسبوك على تصميماته للملابس اللي بيرسم عليها القلعة والتاريخ المصري. اليابان فتحت فندق كل الموظفين اللي فيه مش بشر، عشان الإنسان الآلي هو اللي بيقوم بكل حاجة جوه الفندق. تعالوا نشوف معانا ايه الفقرة اللي جاية ونرجع تاني. أنا زياد أسامة، طالب في أولى ثانوي. حبيت التصوير من وأنا صغير، وحبيت إن هو يكون مجال شغلي بعد كده، فحاولت إن أنا أتعلم أكتر عن التصوير على اليوتيوب والفيسبوك.
وحاولت ان انا اعرف اعمل ايديتنج للصورة عن طريق اللايت روم والفوتوشوب. طبعا حاولت ان انا انزل صوري على الانستجرام والفيسبوك عشان اقدر ان انا اعرض صوري للناس. فصحابي شافوا الصور بتاعتي عجبتهم، فبدأوا ان هم يقولوا لي على الايفنتس والحاجات الموجودة على الفيسبوك والبيجز الموجودة عشان تطلع الصور وتعرض الصور للناس. فواحد من اصحابي قال لي على اي نيوز، بيج اي نيوز، فحاولت ان انا ابعت لهم صوري، عجبتهم الحمد لله. وطبعا بحب اشكر اي نيوز وبحب اشكركم انتوا كمان. شكرا. خلصت كده حلقتنا النهارده من اي نيوز، يا رب تكون عجبتكم وتكونوا استفدتوا منها. هنستناكم تتابعونا على السوشيال ميديا، ودايما هنستنى نشوف رايكم. باي باي.